هذا أحلى فستان ريحان، هذا هو، ما قستي أحلى منه، بجنن عليكي. خير ست جاهدة، فيكي شي؟ كأنك دختي، وشك أحمر ومخنق. ايه مخنوقة شوي، بتصير معي أحيانا، هلأ بتحسن. بسيطة، برأيي قومي معي اغسلي وشك وإيديكي مشان تصحصحي. إن شاء الله تكون شغلة عرضية. انتي خليكي مركزة بفستانك ولا تاكلي همه، بجنن. شوفي ما أحلى ريحان، عن جد هذا كتير عجبني. بتعرفي إنه انتي أحلى عروس بشوفها بحياتي؟ حتى بهذا الفستان البسيط طالعة مثل الأميرات. شو هالجمال كله؟ رح نقيه غالبا. أنا هالمرة فعلا حاسة حالي عروس، حاسة قلبي رح يوقف من كتر التوتر، وعم برجف من كتر ماني متحمسة. حبيبتي، برأيي خبي حماسك وتوترك ليوم العرس، لأنه بهداك اليوم رح يشوفوك المعازيم وأمير كمان، والكل وقتها رح يندهش بجمالك. كنت عرفانة إنه هالفستان رح يعجبك ولسه طالع عليكي أحلى مما توقعت. ما شاء الله القالب غالب. شكرا، تسلمي. لك أمير، أنت شو اللي جابك لهون؟ شو عم تساوي؟ أنا بدي أخطف العروس. بعتذر منكم، بدي مساعدتكم. شو بك أمير، شو عم تساوي هون؟ بدي أخطفها شوي وبرجعها. امشي. وقف وقف، كيف بدي روح هيك؟ بدي غير ثيابي بالأول. هيك مثل ما أنتي. أكيد ما رح أطلع هيك، مو حلوة. حلوة حلوة حلوة. أمير شو هالجنان؟ لوين آخذني؟ ايه ده أمير، خلص امشي. شو عم يصير؟ لك أمير شو بك؟ بده يعمل لي أحلى عرس وأنا عم أتفرج عليهم. الحب عميله على قلبه، بس لو أفهم شو عجبه بهالشرشوحة. شو هالمصيبة هي؟ يلي عم بيصير عم يحرق لي أعصابي. بدهم ياني نقي لها فستان العرس وأنا ماني طايقتها. ماشي الأيام بيناتنا، بس أكيد بالنهاية يا أنا يا هي. بما إنه أنا عايشة وما متت، وأنا لساتني جاهدة تارهون اللي ما بتضعف واللي ما بتستسلم أبداً، واللي العالم كله بيحسب حساب وجودها، الأيام بيناتنا. شو هالحظ هاد؟ لك الله يلعن حظي، العمى على هالنهار. حدا عم يسمعني؟ أنا علقانة جوا، افتحوا لي الباب. شو ما عم تسمعوا؟ أنا علقانة، افتحوا لي الباب، ساعدوني ساعدوني يا ربي، افتحوا لي. لك الله يلعنكم، العمى على هالنهار. افتحوا لي، ما عم تسمعوا.